Ça va parler de shooting, d'événements وداكشي وغادي نسافر عاوتاني غير هاد المرة هادي ما غاديش نسافر لكازا غادي نسافر للندن عندي لو فول dans 2 heures خصني نكون في l'aéroport 2 heures avant donc voyage à Londres événement à Londres inchallah. You're reading, you find it in your life in the panel just above your head. This is normal procedure when flying around Solar. يلا درت واحد لو باساج دو دوان ان تروك دو فو نورمالمون في المغرب نبقاو نتسناو شي ساعه ونص هنا بريزونتيت لو باسبور داروا لي التصويره ودزت دونك فوالا ولكن باقي تابعين وصلنا للندن ريغاردي اوتور Thank you. Thank you so much. Yeah, sure. Just leave that on there. That's fine. That's okay. Jump in wherever you want. الحمد لله الطريق ما كانتش طويله بزاف دابا غادي نمشيو لوتيل وغادي نديرو البريفينغ على لو شوت وليفيرمون ان شاء الله ديال الغدا. And in the center you find a lot of halal tourists. Well, you don't find a lot of halal thing, I think. Oh, everything halal. Lots of halal places. Yeah? Some places halal. You find everywhere halal places now. Yeah, That's London true. is no problem. كما قلت لكم وصلنا للندن الفرق ديال الجو مع مراكش ماشي كتير بزاف صراحه كنت نتسنى شي حاجه اكثر المدينه زوينه بزاف فريمون مانيفيك كبيره دو بيل شوز افير دابا غادي للوتيل غادي نتانستالا وغادي نخرج نضرب شي دوره حيت ما يمكنش نبقى في لوتيل. Garden.
يلا كنت في لوتيل ما لقيت والو ما يتكال كما قلت لكم غادي نخرج. خرجت المدينه زوينه بجد يعني انا دير غادي نقلب على شي ريستورون وغادي نرجع للوتيل نستراح واحد شويه. من قبيله كنتمشى وما لقيت والو جاتني في شكل لندن فرايداي نايت نهار الجمعة بالليل في لندن كلشي شاد صراحة جاتني في شكل هاد اللعبة. صافي واحد 1 كيلومتر باش تنتمشى وتنقلب على شي بلاصة بون بالي غادي نطيح في شي بار باسكو كاينين غير البيران اللي حالين. جي تروفي مون بونور لقيت اللي بغيت اون بلوس حلال بون قلبت عليه ولكن لقيته. غادي نولي تناكل ديما. لقيت ما ناكل فينالمون لقيت واحد الريستورون حلال حدا لوتيل دونك صافي كليت الحمد لله. دابا غادي ندخل لوتيل غادي نرجد راسي حيت كاين الشوتينغ غدا ان شاء الله مع 9:30. واحد الحاجه اخرى تزلت مشيت نلقى لوتيل دونك عرفت وحده عرفت بانني ماشي بعيد حيت تبان لي هاد لاتو مكتوب فيها سنتر بوينت وكنت نشوفها من حدا لوتيل دونك عرفت راسي ما بعيدش بزاف خصني غير نقلب واحد شويه. سوبر بون نوفيل لقيت لوتيل ما بقيتش مجلي دونك ما غاديش نبات في البرد اليوم دونك شي كونطون. مشيت في البيت ولقيت بان لي بريز ما فيهم جوج تقبات فيهم 3 لي بريز امريكان دونك ضروري خصني نقلب على ان ادابتاتور باش نقدر نشارجي التليفون ونقدر نشارجي لي باتري تاع لا كاميرا باش نكمل الفلوق. لقيت واحد 24 sur 24 حل تخسرت واحد شويه 3:30 تاع الصباح باقي ما مشيت نعست. مشيت شريت الادابتاتور باش نقدر نشارجي الكاميرا ولو تليفون دونك لي فلوق غادي يكملوا وما غادي يكون حتى شي مشكل. صباح الخير جور نيميرو 2 نهار نمرة 2 دونك 9:15 عندنا الشوتينغ مع 9:30 ان شاء الله. en attendant هادي هي لا فيو مع الصباح من لوتيل. كنتسناهم يجيبوني باش نمشي نشوتي. المشكله هي البارح ملي مشيت شريت لادابتاتور شريت لا كارت دو كريدي دونك ما بقاتش عندي كارت دو كريدي. بريف ما غادي نلقاها ما غادي نبقى بلا كاش هنايا. I was born there. دابا غادي نمشيو للشوتينغ وبالعشيه مع 2:30 غادي يكون ليفينمون ان شاء الله. Thank you so much. See you later. Sorry. Well, let me check the light and stuff. So yeah. Voilà le ستيل نتاع اليوم هو هذا حيت غادي نلحش. It's Calvin. Le frérot Mohamed qui est turc, américain. Camille style la famille. Go. Camille Gucci bientôt on vend Inch'Allah. Voilà. Sorry, I have a problem with the focus. Okay. Very nice. Thank you so much. Thank you. Okay. كملنا لا بروميير بارتي تاع لو شوتينغ دابا تنتسناو ليفينمون اللي غادي يكون من دابا شي 2 ولا 3 سوايع.
Les gars, شوفوا هاد لا جاكيت وقولوا لي واش ماشي جاكيت مغربيه تاع الشمال تراديسيونيل ولا جاكيته مغربيه. اخر لقطه و ديرني مومون ما لقيناش خاصنا دي شوسور دونك مشينا لزارا باش نشريو هاد الصباط اون اسبير لي تروفي. How far is it from here, please? Time-wise, because we just arrived, but the traffic's... دراري عرفت لندن وداك الشيء ولا فاشين ويك ولكن حسبهم بحال هادي تلاو عليا دابا والله الا بحال هادي تلاو عليا. I don't know bro. Like a ninja, red ninja. Yo, bon, franchement, Stroll City au Lions et ce petit haut comme ça. Donc voilà, كملنا le défilé. درت défilé بستيل traditionnel بلدي، واحد اخر un peu moins traditionnel mais toujours fashion، وواحد اخر casual un peu spécial style ninja وداكشي. دونك كملنا لو ديفيلي واليوم بالليل غادي نخرجوا نقصروا وغادي نخدم لكم واحد الدري محمد. Gecemiz başlayacak. Şimdi mağaranın bitirdik. Taxi! Taxi? Taxi? What? Hello. Where would you like to go? I give you the address now. Alright, okay. It's Hotel Queen something. It's the Queen Gate Hotel. Queen's Gate Hotel, okay. Queen's Gate Hotel. احنا في التاكسي لندنيا، داك التاكسي تيبيك لندنيا لا كابين. غادي نخلط على الباقي ديال ليكيب، غادي نتعشاو وسورمون غادي نخرجو نقصرو واحد شويه باسكو فوالا اون على لندن خصنا نشوفو كي دايره لا في نوكتورن في لندن. هادشي غادي وتيغلى بلي غادي نهضر ليه في دورة. Donc mon ami me dépose. مشيت للوتيل وتلاقيت مع سارة مغربية من أكادير. من أكادير وكتعرفني سبحان الله العالم صغير. دونك غوز ديديكاس سارة. العالم صغير والمغاربة في العالم كامل صافي سوبر بليزير هذا فرحتني صراحة الله فرحتني. Finalement on a décidé on va aller نمشيو للغوشتة. I haven't been to Lisbon. You know the Queen Guards and all that? I like that gold on the statue. Yeah, they have that a lot in Paris. Really nice. Le premier pub, on a dit Michel Chauffeau le deuxième pub. Tu m'as dit maman Anna. Voilà.
How much is it gonna be in card? Retour à l'hôtel, le tuk-tuk a voulu كنبغي نصبنا ماشي مشكل. Hola, bonjour. Comment say si, merci. Oh no, how do you say hi in Turkish? I got this. Merhaba arkadaşlar. Bugün London'dayız. Bonjour, merci. Bizle beraber değil. Ondan sonra bizle böyle güzel kızlar var. Böyle bizle geziyorlar. Ondan sonra bizim aktörümüz böyle. Are you open? Yeah, we are open. Thank you. I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. What is a sandwich, bro? Sandwich. There is some halal sandwich. Halal. Seems like It's halal. it says egg and tomato. I don't know any logo, but it seems like it's a lot. I will try something else. Thank you, this one. Cheers. Yep, it's fine. That's fine. 169. À 6h30 du matin, j'ai réussi à trouver un truc halal. C'est juste du fromage. Ben, je vais manger ça, quoi. À Londres, faut s'arrêter. Le grind, bro. كاخذ إلى في لندن البارح قصرنا بزاف دونك فقت مريض ومسخسخ. اليوم ما غاديش نخرج ما عندي لو فال غدا مع 12 ان شاء الله. عايز نبقى في الوتيل نستريح. لايف عاوتاني جراو عليا من الوتيل حيت كنت نكمي يقرو في البيت ومن تكمي قالوا لي 20 دقيقة وخرج من الوتيل وهادي 2 الصباح وخصني نخرج من الوتيل ونبدل الوتيل. دونك فوالا كوا. Alors, la nuit, il doit être 2h30 du matin. Donc j'agence ديال الصباح وجراو عليا من الوتيل حيت كميت خلط على لو ريست دو ليكيب وان شاء الله غدا روتور ماروك. Chelou tout ça hein. غادي نمشيو نشوفو سارة لا ريسبسيونيست من أكازا حيت غادي نرجع لذاك لوتيل الكوين جيت اوتيل. قلتها لكم الكوينز جيت اوتيل احسن. وكاين مو اكيد. دونك فوالا الحمد لله ترونكيل وصلنا وغدا ان شاء الله نرجعو للمغرب. اخر صباح في لندن غادي نمشي لايروبور ان شاء الله من دابا 1 ساعة. غندوز لايروبور غنجي جوج سوايع في كازا ديسكال ومن بعد غادي نمشي لمراكش غادي نوصل مع 9 الليل. Voilà, on repart à l'aéroport et il fait toujours moche.